عندي الزوجة تاعي. نعم. دخلت لي الناس في داري. واش دارت؟ دخلت لي الناس جواريني دخلتهم الدار. الجوارين يدخلوا الدار عادي، اشرح لنا احسن. واه دخلوا، كي دخلوا من طريقه الحرام. لا اسمح لي، وضح لي احسن. الزوجة تاعك دخلت الجيران كيفاش عرضتهم ولا كيفاش؟ لا، هي دروك هي قبل ما تطلق نزلت الكرش مع واحد. هذه الزوجة تاعك؟ واه الزوجة تاعي. من بعد انا كيف قتلها بتصاور كل شيء. كيفاش في التصاور؟ هي لقيت عندها صور؟ ما سمعتكش. لقيت عندها صور؟ ها؟ لقيت عندها صور؟ هو متصور مدخلين الناس في داري. نعم. هي من بعد هي رفدت الكرش. نعم. رفدت الكرش مع واحد. هي كيف قتلها انايا شا دارت طيحت الغريانه ولا 8 شهور في كرشها. انت المعلومات هذه منين جبتها؟ هذه المعلومات قالوها لي جوارين. والجوارين هذو مؤكدة. اسمح لي، الجوارين هذو ثق فيهم لهذه الدرجة؟